هو ده اللي عايز اساله بقى، يعني لعيبه المغرب هل هي شايفه نفس النظره اللي الاهلي شايفها؟ هو اتنين لعيبه قرروا يرجعوا من اوروبا بعد سنه او سنتين بس من الاحتراف، هل هم نفس الفكره اللي جايين بيها للاهلي؟ تمام. اشرف داري يجاوب عليك. قال ايه لما سالوه؟ قال انا سالت المدرب الرجراجي بتاع مدرب منتخب المغرب وقال له الاهلي هو اوروبا، الاهلي زي اوروبا. فهم جايين مش عشان هم شايفين نفسهم بيرجعوا خطوه لورا في كاريرهم، بالعكس هم جايين الاهلي يطلعوا خطوه لقدام في كاريرهم. طب والد اشرف داري كان بيقول ان هو كان جاي له عروض من اسبانيا، تمام، يعني ايه المانع ان هو ده يجرب تجربه تانية؟ راح بلجيكا اعاره تقريبا، وبعدين رجع تاني فرنسا، كان عنده فرصه انه يروح اسبانيا ويبقى قدام برشلونه وريال مدريد شايفينه يبقى طول تاني خالص. هو زي ما احنا ما نعرفش النادي اللي كان بيكلمه، بس في الغالب برضه مش هيبقى من الصفوه اكيد، ومش هيبقى كاس عالم. انا قصدي يعني مع الحته دي هتنقلنا للحته بتاعه اللعيبه المصريين اللي بيرجعوا بسرعه من اوروبا، وممكن حد تاني يجي يقول لك والله طب ما هم بيرجعوا من اوروبا عشان ما تاقلمش وما نجحش وبتاع، مش في دماغه الكلام ده. برضو عايز اقول لحضرتك حاجه، في اختلاف عندنا في حته اللغه. المغاربه هم بطبيعتهم كشعب عنده ايه يعني لغات، محتك بثقافات الاجنبيه اكتر مننا. احنا بيتوتيين اكتر، فاهم؟ بنحبوا ايه هنا، زائد ان احنا اللعيب عندنا بيبقى عنده مشكله لو طلع في اهلي وزمالك من الاول، خدوا انه نجم فلما يروح يبدا من الاول من تحت الصفر زي محمد صلاح كده مش قادر يقبلها. محمد صلاح جزء من الحاجات اللي ساعدته ان هو ايه، هو طلع من المقاولين مش طالع من فريق كبير. طب انا هزنقك في نفس الحته. دلوقتي عندك نفس الموقف زين الدين بالعيد، والاهلي بخلص معاه من يناير تقريبا او بيتكلم عليه من يناير لحد يونيو ومتفق معاه، وكان كل واحد بيقول لك اعتبر زين الدين بالعيد في الاهلي. صح. اول ما جاله عرض اوروبي من بلجيكا ومن فرقه ماشي، من فرقه كويسه في بلجيكا، بس في بلجيكا بالاخر مش دوري من الدوريات الكبرى يعني، راح ساب الاهلي وراح، ويمكن كمان العرض اللي كان متقدم له ماديا كان اقل، عكس تفكيرهم تماما، مع انه عارف انه يلعب كاس عالم، وده بقى عمره ما لعب كاس عالم ولسه منضم للمنتخب اساسا، يعني ده طموحه انه يلعب في كاس العالم، ده عكس تفكيرهم خالص. تمام. في فرق شخصيه، انا وانت بنفكر زي بعض. المثل نص الشاي بيقول لك ايه، صوابعك مش زي بعضها. فعادي في واحد ممكن يبقى شايف الاهلي بالنسبه له اوروبا وهيوديه لليفل عالي قوي وهيلعبوا كاس عالم، هحتك ببرشلونه، هحتك بريال مدريد وباريس سان جيرمان، هحتك بابطال اوروبا برضه في كاس العالم، وفي نفس الوقت على المستوى القاري انا في الاهلي انا ضامن ان انا هلعب. انا عمال اجي فرص ان انا ازنقك تاني برضه. بس انا هحط نفسي خصم معايا انت النهارده نفسي مكان، احط نفسي المكان اللي بيسمعنا، اكيد اللي يسمعنا ويرجع يقول انت بتبالغ، حتى خصوصا لو مش اهلاوي يقول انت بتبالغ في ايه. يقول لك طب ما منعم كان قدامه فرصه انه يلعب كاس عالم، ده في الاهلي بقى وعايش مع الاهلي واخد بطولات مع الاهلي وعنده فرصه انه يلعب بطوله كاس عالم، ليه فكر في انه يروح في الاخر؟ ايه نفس الفكره، ليه فكر انه يروح في الاخر النادي فرنسي في وسط من كان خامس السنه اللي فاتت، تمام، ده متوسط حتى، وساب الاهلي وما راحش فكرش في كاس العالم. نفس فكره بلاد، هي فرقات فرديه. في لاعب بيبقى بيبص للاهلي ان الاهلي هو بالنسبه له الحلم، وان اللي حققه بره هو اللي حققه مع الاهلي. في لاعب تاني شايف محمد صلاح قدامنا، شايف مصطفى محمد قدامنا، معلش محمد صلاح محمد نفس الفكره، ساب الاهلي وافريقيا، ساب الزمالك وافريقيا وفريق كبير وكل حاجه وراح ليه؟ عشان هو شايف محمد صلاح قدامه. في وزي تريزيجيه، ما تريزيجيه ابن الاهلي صح، هو نفس الفكره، بس حتى وهو بره في اوروبا قال لك انا ما عنديش مشكله ان انا ارجع العب كاس العالم، عشان مزغلل العين برضه، بيزغلل العين. بس ممكن محمد عبد المنعم برضه حصل له حاله من التشبع مع الاهلي، هو ده اللي هو قايله بصراحه، خد افريقيا كتير، انا لعبت في لعب كاس عالم كتير، انا عشت الاجواء، انا خدت ثالث عالم. فهو بالنسبه له ايه، انت في ناس كده بتشبع وفي ناس ما بتشبعش، وفي ناس بيشبع، هو الليفل ده شافه راح كاس العالم للانديه، حتى لو على البطوله اللي لما كانت صغيره راح لاعب ريال مدريد فاهم. فانا عايز انتقل بقى لمرحله ثانيه، ليفل ثاني، انا عايز العب في ريال مدريد فعلا تفكير صح، ده حقيقي. بس ده ما يقللش من اللعيبه المغاربه اللي جت عندنا ان هي تبقى مش عايزه تلعب في ريال مدريد، ما عادي اكيد عايز يلعب يعني طبعا. تمام، بس رجوعه ان هو تخيل ان هو الوكيل اللي كان بيسهل انتقال عبد المنعم لنيس هو نفسه اللي كان بيسهل انتقال اشرف داري للاهلي. ايوه ده بيوديه فرنسا وده بيجيبه. انا كنت مستغرب ده، يعني لعيب بيلعب في لعب كاس عالم ولعب مع منتخب المغرب ولسه لعيب دولي وعايز يجي الاهلي في الوقت اللي لعيب من الاهلي طالع وعايز يمشي يروح نفس المكان. انا نظرتي
كل واحد في الحياه ليه نظره مختلفه. انا قلت لك هو بالنسبه لك اشرف داري معلش او لعيب في المغرب او في تونس او في الجزائر هو شايفين الاهلي اسطوره. الاهلي هو اسطوره افريقيا. في المقابل عبد المنعم هو كان في الاسطوره دي خلاص فاهم يعني هو حقق الليفل ده وشايف ان هو قفله ومحتاج يطلع ايه ابجريد بقى ايه ليفل ايه يعني اجرب يمكن اجيب حاجه اعلى تمام. في المقابل هو اشرف داري طلع بس ممكن ما وفقش ممكن لا جود مش هتساعده ولا ان النجاح يعني هيبقى اكتر او بطريقه اسهل مع الاهلي. ما هو معلش هرجع لكلامك تاني عبد المنعم راح اوروبا من منين؟ الاهلي. فانا كاشرف داري جاي وارد ان انا العب سنه كاس عالم واطلع اوروبا فريق اقوى واكبر عشان خاطر انا كنت فين. وفعلا منعم راح من الاهلي يتشاف من الاهلي يعني حتى الفتره اللي لعب فيها في المنتخب احنا خرجنا من دور 16 يعني هو حتى ما نقدرش نقول ان مستواه وكان المستوى المنتخب كله كان بعيد يعني صعب نقول ان هو انتقل عن طريق المنتخب يعني. لا هو عشان هو فعليا الاداء رصيده مع النادي الاهلي